ولد إدوارد بيرنيز في فيينا النمساوية سنة 1891 ومات في بوسطن سنة 1995. هي 130 سنة مر معظمها في تركيع الجماهير وجرها كالقطيع لترضخ لمصالح وإملاءات من يدير دفة الحكم، وأيضا للشركات التي تود مضاعفة مبيعاتها. إنه أبو المجتمع الاستهلاكي. خال إدوارد بيرنيز ما هو إلا سيغموند فرويد، وزوج عمته في نفس الوقت، رائد مدرسة التحليل النفسي. تأثر إدوارد بيرنيز بخاله أيما تأثر. أولى إنجازات إدوارد بيرنيز ستكون سنة 1917. آنذاك كان الشعب الأمريكي مسالما ولا يرى منفعة تذكر في خوض حرب عالمية تدور رحاها خارج أرضه. ولأول مرة في التاريخ المعاصر ستنشأ لجنة حكومية لتغيير الرأي العام الأمريكي وتوجيهه إعلاميا حتى ينقلب 180 درجة ويصبح شعبا يقبل الحرب ولا يرى فيها بأسا. تلكم اللجنة هي لجنة كريل، وتعتبر صورة العم سام الشهيرة وهو يدعو للتجنيد إحدى أهم وسائل الدعاية والبروباغندا التي سهلت قبول الجماهير الأمريكية لحرب طاحنة لا ناقة لهم فيها ولا جمل، ما عدا مصالح كبار المصرفيين وأرباب الصناعات ورجال المال والأعمال الذين رأوا في أوروبا مصالح يسير لها اللعاب. بالإضافة إلى إدوارد بيرنيز، كان في لجنة الصحافي كريل العديد من المثقفين والمفكرين وبعض الصحفيين الذين ركزوا على مشاعر الجماهير لخلق رأي عام يقبل قرارات مصيرية. ومن هؤلاء الصحفي والتر ليبمان الذي كان أشهر صحفي في الولايات المتحدة الأمريكية على الإطلاق، وكان لا يتردد في وصف الأمريكيين بالقطيع الذي يجب توجيهه والسيطرة عليه لأنه لا يحسن الاختيار لنفسه. استفاد إدوارد بيرنيز أيضا من أعمال غوستاف لوبون صاحب الكتاب الشهير لا بسيكولوجي دي فول، علم نفس الحشود. هذه الدراسات استغلها إدوارد بيرنيز استغلالا سياسيا وإيديولوجيا لتوجيه الجماهير، فكان مما قال في كتابه الأشهر بروباغندا الذي أصدره سنة 1928: يهيمن علينا عدد صغير نسبيا من هؤلاء الذين يفهمون العمليات العقلية والأنماط الاجتماعية للجماهير، بل هم الذين يسحبون الخيوط التي تتحكم في أذهان الحشود. وقال أيضا: إذا فهمنا آلية ودوافع عقلية الجماهير فمن الممكن الآن السيطرة على الحشود الجماهيرية وفقا لإرادتنا دون أن يعلموا ذلك. وقال أيضا: لا يمكن لمصنع قادر على تغطية قارة بأكملها من منتوجه أن ينتظر الطلب من الحشود، بل يجب عليه ربط الاتصال الدائم بالجماهير عبر الإشهار والدعاية من أجل أن يضمن لنفسه الطلب المستمر. ثم قال أيضا: إن التلاعب الواعي والذكي بعادات وآراء الجماهير المنظمة هو عنصر هام في المجتمع الديمقراطي. إن الذين يتلاعبون بهذه الآلية المخفية في المجتمع يشكلون الحكومة الخفية التي هي السلطة الحاكمة الحقيقية لبلادنا. إدوارد بيرنيز جعل الأمريكيين بعد الحرب العالمية الأولى يستهلكون بضائع وسلع لم يكونوا في حاجة إليها على الإطلاق. وبالفعل بعد الحرب العالمية الأولى كانت السوق الأمريكية الداخلية تعرف نوعا من الركود الاقتصادي، فقام إدوارد بيرنيز بفتح مكتبه للعلاقات العامة وابتكر مهنة مستشار في العلاقات العامة. وبين الحربين ابتكر بيرنيز المفاهيم التالية لدفع الأمريكيين للاستهلاك أكثر فأكثر. ابتكر ما يسمى بالإفطار الأمريكي الشهير: البيض وشرائح الخنزير Eggs and Bacon. فبعد أن شهدت صناعة لحوم الخنزير ركودا كبيرا حيث فاق العرض الطلب، استعانت الشركات المنتجة بإدوارد بيرنيز لدفع الأمريكيين إلى مزيد من الاستهلاك لرفع الطلب وبالتالي تحقيق العديد من المكاسب. فاستعان هو أيضا بدوره بأطباء أقنعوا الأمريكيين بأهمية إفطار عالي السعرات الحرارية. دفع الأمريكيين أيضا إلى شراء آلة البيانو، وذلك بإقناعهم بجعل قاعة للموسيقى في المنزل. وطبعا استفاد المهندسون وتجار الخشب. أقنع الأمريكيين بضرورة جعل مكتبات في المنازل برفوف للكتب، فاستفادت بذلك دور النشر. ثم تبقى ضربة بيرنيز العظمى هي التي قام بها أواخر العشرينيات من القرن المنصرم، حينما اتصلت به شركة أمريكان توباكو
لإنعاش سوق السيجارة الأمريكية الراكد، فتفتق ذهنه عن فكرة رهيبة: إغراء النساء بالتدخين. وبالفعل استعان ببروباغندا إعلانية ضخمة لإقناع الأمريكيات أن السيجارة مفيدة للصحة ومعينة على الرشاقة، وأنها رمز للحرية والانعتاق، وأنها دعم للحركات النسائية. فقال قولته الشهيرة يوم دخنت الأمريكيات أنهن أوقدن شعلة الحرية. بل واستعان بأطباء أقنعوا الحشود أن السيجارة صحية. خطورة بيرنيز لن تتوقف عند هذا الحد، بل كان هو من وراء إطلاق لقب جمهورية الموز على بعض بلدان أمريكا الوسطى وخاصة غواتيمالا، حيث كانت شركة يونايتد فروت الأمريكية تبسط سيطرتها بالكامل على دولة غواتيمالا لتجعل منها دولة ذات زراعة أحادية تصدر الموز لموائد الأمريكان. وعندما قرر الرئيس الغواتيمالي المنتخب شرعا بنسبة 65% من الأصوات أن يعيد توزيع 849 كيلومتر مربع من الأراضي التي تستحوذ عليها الشركة على فلاحين غواتيماليين فقراء، ثارت ثائرة الأمريكان واستعانوا بإدوارد بيرنيز لتشويه سمعة الرئيس الشرعي. إدوارد بيرنيز قاد حملة شعواء اتهمت الرئيس زورا بأنه يساعد الشيوعيين ويريد إقامة دولة شيوعية في أمريكا الوسطى. فقامت وكالة المخابرات المركزية الأمريكية بإرسال ميليشيات يقودها كاستيو أرماس الذي قام بعملية أوبراسيون بيبي ساكسس، وأطاح بالرئيس الشرعي جاكوبو أربنز غوزمان، وأعلن نفسه رئيسا على الغواتيمالا، واعترفت له الولايات المتحدة الأمريكية بذلك. أثناء هذه العملية كان ضمن يونايتد فروت أند كو جون فوستر دولز كاتب الدولة للولايات المتحدة الأمريكية في الخارجية، آلان دولز مدير سابق للCIA، والتر بيدل سميث مدير سابق للCIA. ونختم بهذه الجملة لإدوارد بيرنيز يقول: البروباغندا هي الذراع التنفيذي للحكومة الخفية. إلى اللقاء.